تخيل أن تقف بين لحظة ولحظة وأنت تطالع شيكا ب1,000,000 دولار بين يديك. مبلغ واحد كفيل بأن ينهي كل ديونك ويغير حياة عائلتك للبد، بشرط واحد فقط: أن تبيع شرفك وتأخذ سرا خطيرا معك وتختفي. ماذا تفعل لو كان ثمن فقرك هو أمانتك؟ في قصة اليوم سنعيش تفاصيل واحدة من أغرب القصص الواقعية الحديثة. قصة سائق بسيط وكاميرا سيارة صغيرة مخفية كشفت مخططا شيطانيا لإفلاس أحد أكبر رجال الأعمال. تجهزوا، فهذه القصة ليست مجرد أحداث متسلسلة، بل هي درس صريح في كيف يمكن لضمير رجل واحد أن ينقذ عائلة من الدمار. أحضر مشروبك المفضل ويا بنا لنبدأ. الشيك المفتوح وسر السائق الخاص. ماذا تفعل لو قدم لك شخص مبلغا من المال يغير حياتك وحياة عائلتك للأبد، لكن بشرط واحد فقط: أن تأخذ السر معك وتختفي إلى الأبد؟ 1,000,000 دولار كاملة مقابل أن تبيع شرفك وأمانتك وتصمد. في عالمنا الحديث، حيث يتصارع الناس على المال ويظن البعض أن كل شيء له ثمن، تبقى الأمانة هي الاختبار الأعظم لنقاء النفوس. كان سليم شابا بسيطا في الثلاثينيات من عمره، يعمل سائقا خاصا لدى رجل أعمال مقتدر وشهير يدعى ماجد. كان ماجد رجلا كثير السفر والترحال، يقضي جل وقته بين الاجتماعات والصفقات الكبرى، تاركا إدارة أمور بيته والتنقلات العائلية بالكامل لسليم. كان سليم يعرف بين الجميع بهدوئه الشديد وزهده، يرى كل شيء ويسمع كل شيء بحكم عمله، لكنه كتم الأسرار وظل يغلق فمه ولا يتدخل فيما لا يعنيه، حريصا على كسب رزقه بالحلال ليطعم أطفاله بلقمة نقية. لكن الأحداث أخذت منحنى خطرا عندما بدأت زوجة ماجد دينا تتصرف بطريقة مريبة. كانت تكثر من المكالمات السرية وتنتابها حالة من التوتر الشديد كلما اقترب زوجها من العودة. وفي يوم مطير وأثناء عودة سليم من إيصالها إلى إحدى وجهاتها، طلبت منه فجأة أن يتوقف بالسيارة في منطقة نائية بعيدة عن أعين الناس. فتحت حقيبتها الأنيقة وأخرجت ظرفا جلديا أسود، وضعته بجانب سليم في المقعد الأمامي. قالت له بنبرة حادة يكسوها الخوف والتهديد المستتر: سليم، أنت رجل فقير ولديك عائلة، وهذا الشيك المفتوح فيه مبلغ سيجعلك وأبنائك من أصحاب الأموال. كل ما عليك فعله هو أن تترك العمل فورا وتستقيل دون إبداء أسباب، وتغادر هذه المدينة وتنسى كل شيء رأيته أو سمعته في هذا البيت. إذا وافقت فالمال لك، وإذا رفضت فلن تلومن إلا نفسك. نظر سليم إلى الشيك، وكان الرقم المكتوب فيه خياليا، يحل جميع مشاكله المالية للأبد. تظاهر بالقبول المبدئي ليتقي شرها وليدرس الأمر، مستأذنا إياها بمهلة قصيرة ليترتب على المغادرة. وفي تلك الليلة لم يستطع سليم النوم. كان الشك يأكل قلبه. لماذا تدفع له كل هذا المال ليختفي؟ تذكر سليم أن السيارة المزودة بمرآة ذكية تحتوي على كاميرا مراقبة مخفية داش كام تسجل الأحداث تلقائيا لتأمين السيارات أثناء الحوادث، وهي كاميرا لا يعلم بوجودها أحد سوى سليم نفسه بحكم تخصصه في صيانة السيارات. قام سليم بسحب بطاقة الذاكرة من الكاميرا ووضعها في حاسوبه الشخصي ليراجع التسجيلات الأخيرة. وهنا كانت الصدمة التي جعلت الفرائص ترتعد. لم تكن دينا تحاول التغطية على مشكلة عائلية بسيطة، بل أظهرت التسجيلات بالصوت والصورة كيف كانت تستغل غياب زوجها وتسحب أوراقا ومستندات تجارية وحسابات سرية للغاية من حقيبة ماجد، ثم تقوم بتصويرها وتسليمها لشخص غريب داخل السيارة أثناء غياب ماجد في السفر. كانت تبيع أسرار صفقات زوجها لشركة منافسة بهدف دفع شركة زوجها نحو الإفلاس التام، حتى تتمكن لاحقا من طلب الانفصال وأخذ نصيبها من الثروة قبل انهيار كل شيء. وكانت تخشى أن يكون سليم قد لاحظ تلك المقابلات المريبة في مقعد السيارة الخلفي، فقررت شراء صمته بالمال أو طرده. وقف سليم في تلك الليلة أمام أصعب امتحان في حياته. المال الحرام بين يديه يلوح له بالثراء السريع والراحة، والطرف الآخر خيانة عظيمة لرجل أطعمه وأحسن إليه وأتمنه على بيته وأهله. جالت في ذهنه صور أبنائه وتساءل: كيف أطعمهم من مال الخيانة؟ كيف أنام وضميري مذبوح؟ في الصباح الباكر وقبل أن يغادر ماجد القصر متجها إلى المطار لإبرام أكبر صفقة في تاريخ شركته، وهي الصفقة التي كانت تسعى دينا لتدميرها، طلب سليم مقابلة ماجد في مكتبه الخاص بشكل عاجل. دخل سليم المكتب بخطوات ثقيلة وقلب ثابت، وكان ماجد مشغولا بجمع أوراقه. قال ماجد دون أن يرفع رأسه: خير يا سليم، هل هناك مشكلة في السيارة؟ أجابه سليم بصوت نقي ونبرة واثقة:
لا يا سيد ماجد، المشكلة ليست في السيارة، المشكلة هنا على هذه الطاولة. وضع سليم الظرف الجلدي الأسود والشيك المفتوح أمام ماجد، وبجانبه شريحة الذاكرة الصغرى USB. نظر ماجد باستغراب إلى الشيك المفتوح وإلى سليم، وقال متفاجئا: ما هذا يا سليم؟ من أين لك هذا الشيك؟ ولماذا تضعه أمامي؟ تنفس سليم بأسى العمق وقال: سيد ماجد، هذا الشيك قدم لي البارحة من زوجتك دينا. كان ثمن استقالتي واختفائي من المدينة، وثمن صمتي عن سر كان سيجعلك تبدأ حياتك من الصفر وتعلن إفلاسك خلال أيام. تغيرت ملامح ماجد فورا، وساد الصمت أرجاء الغرفة، ثم قال بغضب مكتوم: ماذا تخترع يا سليم؟ انتبه لكلامك، أنت تتهم زوجتي. رد سليم بثبات: أنا لا أتهم أحدا بالباطل يا سيدي، ولا أطلب منك أن تصدق لساني. الدليل موجود في هذه الشريحة، هذه تسجيلات كاميرا السيارة التلقائية، ستشاهد فيها كيف تسرب مستندات صفقتك الكبرى التي تسافر من أجلها اليوم إلى منافسيك، وستعرف لماذا كان يطلب مني دائما الانتظار بعيدا أثناء تنقلات المدام. ثم أخرج سليم مفاتيح السيارات ووضعها بجانب الشيك وقال: أنا لم آكل في بيتك خيانة، ولم أعمل عندك لسنوات لأبيع أمانتي ب1,000,000 دولار. هذه استقالتي أقدمها لك اليوم، ليس خوفا من أحد، بل لأنني أديت أمانتي أمام الله وأبرأت ذمتي معك. جلس ماجد مصدوما، وأخذ شريحة الذاكرة ووضعها في جهازه بحضور سليم، ومع بداية تشغيل المقاطع بدأت ملامح الذهول والحرقة تظهر على وجه رجل الأعمال. رأى بالصوت والصورة زوجته وهي تفتح حقيبته وتصور العقود السرية، ورآها وهي تسلم الأوراق للمنافسين، واستمع إلى حديثها وهي تخطط لإفلاسه. ثم شاهد المقطع الأخير وهو تحدث سليم عن الشيك وتطلب منه الاختفاء. تجمعت الدموع في عيني ماجد، ليس فقط بسبب حجم الخيانة والمؤامرة التي كانت تنسج حوله من أقرب الناس إليه، بل من شدة التأثر بموقف هذا الرجل الفقير الذي كان بإمكانه أخذ المال والعيش في رغد دون أن يدري أحد. قام ماجد من مقعده وتقدم نحو سليم، وقبل أن ينطق سليم بكلمة أخذ ماجد مفاتيح السيارة وردها إلى يد سليم، وأمسك بيده بشدة قائلا: أنت لن ترحل يا سليم، الشيك سيعود للتي كتبته لتواجه مصيرها القانوني، أما أنت فلست سائقا بعد اليوم. أصدر ماجد قرارا فوريا بإلغاء سفره، وقام بكشف المخطط وإلغاء العقود المسربة وملاحقة الشركة المنافسة قانونيا، بينما واجهت دينا عواقب أفعالها وانتهت علاقته بها بالانفصال والمحاكمة. وفي المقابل قام ماجد بتعيين سليم مديرا عاما لشؤون الأمن والحماية في جميع فروع شركته براتب مضاعف ومكانة مرموقة، متكفلا بجميع مصاريف دراسة أبنائه. المغزى والموعظة من القصة: تذكر دائما أن الأمانة ليست مجرد خيار أو بضعة دراهم تباع وتشترى عند الحاجة. الأمانة هي المعدن الحقيقي للرجل. قد يزين لك الشيطان المال الحرام ويجعله يبدو حلا سريعا لمشاكلك، لكن الشيك الذي يشتري ضميرك اليوم سيسرق منك نومك وراحة بالك غدا. إن من ترك شيئا لله تعويضا عن حلال ونقاء عوضه الله خيرا منه من حيث لا يحتسب. سليم لم يخسر ال1,000,000 دولار، بل كسب شرفه وراحة ضميره ومستقبلا كريما لأولاده، وأثبت أن الضمير الحي هو الثروة الحقيقية التي لا تخسر أبدا. وهكذا أصدقائي، أثبت سليم أن المال الحرام قد يشتري لك قصرا، لكنه لن يشتري لك طمأنينة وسكون الليل. إن الأمانة ليست صفة نرتديها عندما نكون في سعة، بل هي الامتحان الحقيقي عندما نكون في أشد الحاجة. تذكروا دائما: من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه من حيث لا يحتسب. سؤالي لكم اليوم في التعليقات: لو كنت مكان سليم في تلك الليلة المطيرة وأمامك ذلك الشيك المفتوح، هل كنت ستتردد ولو لثانية واحدة؟ شاركوني آراءكم بصراحة في الأسفل. وإذا مست هذه القصة قلوبكم لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب، واشتركوا في القناة لتصلكم قصصنا القادمة، وشاركوا المقطع مع من تحبون لتنشروا الأثر الجميل. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.